Salam alaikum, مرحبا بكم في autre vidéo. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لي تيب ديال لي زاشور. دونك لي زاشور هما قلنا سي اون سامبول اللي كنرمزوا له كيلكو سوا داك البلان اللي عندك سوا اركيتكتورال سوا دو بيتون ارمي باش كتسامبليفي لو فيريفيكاسيون قراءه ديال لي بلان. دونك لي زاشور عندنا بزاف ديال لي تيب parce qu'il est très important qui utilisé les plans architecturaux et les plans de béton armé, aussi les plans d'aménagement. Alors les hachures اللي عندنا هنايا عندنا واحد تيب بروميير هاشور عندنا هنايا مقسم على 3 ديال لي تيب عندنا فيه لي بوين et les petites cercles. Donc تشوف هاد لي هاشور c'est-à-dire aggloméré et béton manufacturé. Donc مجرد تشوف هاد الهاشور هذا c'est-à-dire aggloméré et béton manufacturé, c'est-à-dire le béton, les préfabriqués, les مصنع كيجي واجد ناضي هذاك c'est-à-dire كنرمزو بهاد الاشياء. Donc deuxième type béton coulé, شتي هاد الاشياء هذا les petits cercles et les petits points mais ما مقسمش c'est-à-dire béton coulé ولا béton branché كيكون في الدرج اللي كنسميوه الدرج ولا بيطون كولي ولا بيطون بونشي. دونك الدار هذه اللي زعما عليها انا سيتادير كنقولوا لها الدرج ولا كتسمى لا دار. اما اللي كتكون الفوق كتسمى لا دار ولا البلونشي، اما اللي الارض كتسمى الدار ولا الدرج بحال بحال لو تبنيت الدار. دونك كنرمزوا لها بهاد لاشيغ هذا تشوف هاد لاشيغ هذا سيتادير بيطون كولي بيطون بونشي ولا الدرج. دونك التخوازيام تيب عندنا هنايا واحد بتيت ريكتونغل واحد كاري صغيور وهنا عندنا واحد ريكتونغل مقسم كتلقى فيه لي بتيت بوين مي كتلقى واحد لي بوين بونشي ملونين جايين بوشي ملونين هادو كيعنيو الفراياج الحديد. انت من قطعتي مكيبانلكش الحديد قطع كامل شديتي واحد الطرف من داك الضاله ولا من داك البوطو قطعتيه دونك ميبانش الحديد كامل طالع كيبان لك على شكل مقاطع علاش كاين لي بوين. دونك هادو كيعنيو لي فراياج هادو لي بوين وهادو لي بوين اللي ما ملونيش كيعنيو بيطون. دونك بجوجهم كيعنيو بيطون ارمي اسمنت مسلح. دابا ان شاء الله نشوفو اوتر فيديو كاين لي زيليمون اللي متعلقين بالبيطون اوسي ان شاء الله نشوفو اوتر موديل ماتيريال كونستركسيون غادي نشوفو ان شاء الله المورتيير السيمون البيطون وانسي دو سويت. دونك كيعني هذا بيطون ارمي. ملي تشوف هاد التيب هذا دي زاشور هذا راه ملون كامل بوشي كامل ملون دونك سيتادير بيطون ارمي سور لو بلان بيتيت ايشيل. ملي تشوف هاد التيب هذا سيتادير لو بوا كوب ترانسفيرسال. دونك الخشب ملي تشوف هاد لاشور هذا سيتادير كيعني الخشب مقطع على مقطع عرضي ماشي مقطع طولي مقطع عرضي. دونك اوسي ميسو منين تشوف هاد لاشور هذا سيتادير بوا كوب لونجيتودينال يعني واحد الخشب مقطعينو على مقطع طولي ماشي مقطع عرضي مقطع طولي. دونك هاد التيب هذا سيتادير بريك لياجور وهاد التيب هذا بجوجهم كيتماشاو مع بعضياتهم سيتادير ماتيير ايزولون مواد عازله. هذا راه ملون وهذا فيه بيتيت سيركل. الوغ ملي تشوف هاد التيب هذا في الاول فيت وهنايا بوشي سيتادير ميطون. ومني تشوف هاد التيب ديال لاشور فيه لي بيتيت مستقيمات خطوط دونك سيتادير لي دغوات غاديين باراليل دونك سيتادير بيير اي اوتر ماتيريو ناتوريل ماسوني. ماسوني كتعني تبنيت ماسوني هي تبنيت. دونك هاد يعني هاد الماتيريو هادو ناتوريل. دونك ملي تشوف هاد لاشور هذا فيد سيتادير بلاطر القفص حيت البلاطر كيتسمى لو جيبس هو القفص بلغة تبنيت اللغة العربية جيبس. دونك القفص كيتسمى لو بلاطر اوسي تسمع لو جيبس حتى هي كتعني لو بلاطر حيت لو جيبس سي الماتيير بروميير بور utiliser ولا بور فابريكي لو بلاطر. دونك لو بلاطر اوسي تشوف هاد لاشور هذا فيه لي بوين فقط كيعني الصابل الرملة. ملي تشوف هاد السامبول هذا لاشور هذا كيعني لو سول. ملي تشوف هاد لاشور هذا فيه لي بوين غاديين باراليل بعضياتهم مستفين ومخلين واحد لو فيد
le milieu de rectangle, on trouve un rectangle poché, c'est-à-dire partie à conserver plan d'aménagement. Donc, comme on trouve de la chure vide, c'est-à-dire partie à construire. Aussi, quand c'est un plan d'aménagement. Il y a une partie à venir. Comme on trouve de la chure à les symboles et droites radines مايلين ماشي جايين مستقيمين ولكن جايين مايلين c'est-à-dire partie à démolir aussi dans un plan d'aménagement يعني البارتي هذيك راها كونكاسي مهرسه aussi عندنا هنا واحد لاشور هذا فيه مستقيم شرطه grande tirée petite tirée ماشي بوان شرطه كبيره شرطه صغيره donc هاد لاشور هذا c'est-à-dire كاين ماسونري en bloc de béton دونك كنبنيو يعني شوف مجرد تشوف ديك لاشور هذاك ولا سامبول سيتيك ان داكشي اللي مبني راه بلوك دو بيطون طرا فيه كبار البيطون وسيني تشوف هاد لاشور هذا فيه لي دغوات باراليل جوج مع جوج غاديين دونك ماسونري دو بام دو كنديرهم في لي فاساد كترسم لنا شي فاساد لي زاشور ديالو اللي كتقطع على كوب فيرتيكال اللي غادي نشوفها ان شاء الله في اوتر فيديو ولا كوب هوريزونتال كتلقى هاد لي سامبول هاد لي زاشور ماسونري دو بام ملي تلقى هاد لاشور فيه خطوط افقيه وخطوط عموديه متقطعين ومتقاطعين كيشكلوا لنا واحد بوتيت كاري مربعات صغيره c'est-à-dire ماسونري اون بلوك تير كويت دونك داك التراب طايب كويت يعني طبوخ aussi ملي نشوفو هنايا واحد لاشور c'est-à-dire غادي متقاطعين كيشكلوا لنا نقاط معينات دونك c'est-à-dire ايزولون عازل aussi ملي نلقاو هنايا واحد لاشور اللي فيه مستقيمات مي ما بين شاطا تيري تيري كاين بوان ماشي بحال هنا تيري هنا كاين بوان دونك بيير ناتوريل وغادي باراليل دونك هنا في هاد لاشور هذا كتلقى فقط لي دغوات باراليل لي غاديين هوريزونتال ما متقاطعينش دونك سيتادير اوردي بريفابريكي الوردي لوغ تسميت هو الوردي لي زوردي اون فرونسي الوردي اللي كيدار في لي بودر في لي دار في لي بلونشي بريفابريكي يعني كيجي واجد ناضي دونك اوسي هنايا ملي كنلقاو هاد السامبول هذا لي زاشور يعني اوسي كله ملون بونشي دونك راه بونشي ملون كامل سيتادير تو بيطون اي فينالمون ملي كتلقى واحد بوتيت ريكتونغ وكتلقى فيه هاد لاشور هذا كتلقى فيه لي بوان سيتادير بير بلان دونك هادو هما التيب ديال لي زاشور تري امبورطون utilisés les plans d'aménagement, les plans de béton armé, aussi les plans des installations et aussi les plans architecturaux et autres plans. Donc, je vous invite à voir ce type de bâtiment. Je vous remercie.